يعني congé تاع 12 يوم. Congé؟ تسمى راك راح تقعد؟ مش نقعد، راني معروض عند صاحبي. هذا مهبول انت. لمن تنتمي؟ وش من فصيلة انت؟ فصيلة الزواحف ولا الطوائر ولا لمن تنتمي انت؟ يقول لي برك يا لطفي وليدي، est-ce que انت بشر انسان ولا واش راك انت؟ انا التي مع السوق وجايبك تخدم، ورمضان يا رمضان، وتهبلني. انت تحوس لي على ال congé، تخدم في الشيء تاعك وتحوس على congé. صاحبي، شيخ صاحبي، نقول له لا لا ولا كيف؟ روح روح روح، خلينا على انفراد. روح روح، خلينا على انفراد. روح روح روح. خلاص، روح جيب لي هذاك العبار، جيب لي العبار اللي هي تاع 5. الدم الدم الدم، marquez marquez هنا نبيعو. روح روح، اختني، روح. Parasite. كارثة الحاج هذا اختي عتيقة، وقيل هبل. الحاج كل عام يهبل، كل شهر رمضان يهبل، بصح هادوك les débiles اللي يتبعوا فيه. انا ما يتهدرش معايا هكاك. Moi après je vais discuter avec lui. انا risqué ب l'or، risqué بالذهب مع الديوانه والدنيا، هو يجي ينقص لي في السلعه. Jamais de ma vie, jamais. تاخذي راي اختي عتيقة، نقصي شوية في الحس، الحيط راهو بوذنيه. واش دخلني فيه بودنيه ولا برجليه ولا بعينيه؟ Moi انا ما نخافش الحاج، ولا تخافوا نتوما، انا ما نخافوش. ومن بعد يجيني face à face نهضر معاه، ça va comme ça. وخدم وعطيها بغاله. يا اختي انا راني قلت لك اختي دبري راسك. حبس، اسمع، الميسان تدير عينك اللي عملها. اسمع وسلكها. السلام عليكم. وعليكم السلام. صاحب بشير، عمي شريف. لاباس. واش راكم، لاباس؟ البارح جيت. احنا في رمضان هذا كل يوم وقليل الدوش. إيه. كنتم في رحمة ربي هنا مع الصيام والسخانة. ربي، رحمة ربي. اعطينا douche complet يرحم والديك. يرحم بابك، ما تخسرش النوم، ما تبقاش. ان شاء الله. شحال؟ واش من chambre؟ روح لل trois. Trois، صح. هاك عمي شريف. وشنو هذا؟ حق الدوش. 4000؟ 4000 الدوش، الطابلو مكتوب 4000. انا جيت على حساب الطابلو. 4000 الدوش؟ انا قلت لك 4000. هي انا شفت الطابلو 4000. الدوش ب 10000. انا ب 10000. كاين بهذا الطابلو لحد، اسمع، قال على الطابلو. لا، الطابلو ب 10000. صحيت الحاج الاخضر. مرحبا بك. الحاج الاخضر، شحال الدوش؟ 4000 marqué. انا شفت الطابلو 4000، جيت ندوش ب 4000، قالوا لي ب 10000. يعطيك الصحة. لا لا، هذاك هو 4000، وشوف نقصك، زيد نقصك، هاي نزيد لك، ها. ها 4000 و 2000 وخلى. وتجيب لنا احبابك وتجيب لنا ناسك يا سيدي. ان شاء الله خويا، بارك الله هاي، فيك. روح، روح. يسلمك، السلام يسلمك. عليكم. روح على راحتك الدوش. احكي احكي مسير، احكي احكي اربع اربع، شوف، احكي محكم. نحي لهم الساشيات، نحي نحي الساشيات. السواطه، شوف، راه ولا كل يوم هكذا، كل يوم ساشيات ساشيات ساشيات. ما تقراو ما تقعدوا انتم، تقراو ولا ما تقراوش؟ ارواح تقراو، تقراو ولا ما تقراوش؟ تقراو، تخدم، تقراوش من سنه؟ سبعة. اقعد اقعد، مانيش عم راهم يخرجوا هذوما، والله ما قلت لك الشيخ اعطيني congé، عييت منهم، اعطيني congé يا شيخ. مازالك تدخل لي في ال congé، خبطتك ومازال حاول تدخل فيك دوك بدماغ directement. علاه لطفي تخلط يا خويا؟ علاه تخلط لي هذه مع هذه؟ حبيت déprogrammer ني ولا زعما كاين عندك congé تقدر لهم ولا واش؟ شوف، رفدوهم، طلعوهم من فوق في الكراج هذا. واش نديروا به؟ حطوهم، قرهم. تعرف تقرا يا اخي؟ انا قريت l'anglais، بصح هادو مانيش عارف ولا يقراو. قريهم l'anglais؟ قريت l'anglais تا؟ ايه الشيخ، ما قريهم ما والو، خلي والديهم يقريوهم. حنا نديروا l'affaire، نبيعوا الساشيات على شابه، ها سفيان. طلعوا دراري بيبو، طلعهم الفوق. زيد، روح روح، طلعوهم يا لطفي، طلعوهم طلعوهم. لا تبيع ساشيات مول، هاي روح حطوهم يقراو، حطوهم يقراو. اطلع اطلع اطلع، بالك يهرب لك، ها. فاهمين؟ ما نقلقش روحك الحاج. كيما تقول لي ما تقلقش روحك؟ هبلوني انا. هذا اسمع الحاج، غادي جبت لك واحد الخبر و c'est preuve. واش؟ Scoop. اسمع، واش راح يهضروا عليك. شكون هذا؟ اسمع. هذه عتيقه نور وهذه الحاج كل عام يهبل، كل شهر رمضان يهبل، بصح هادوك les débiles. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، من بعد نتهلا فيها. هاي راحت دركا، بصح من بعد نقوم بها انا. كلشي plus preuve الحاج، الحاج. واش؟ طلع لي شويه في ال prix تاع الخبز الحاج. كيف نطلع لك؟ زيد لي شويه الفري. سما انت زايد، جبت لي شويه espionnage، زوج هضروا فيا جبتهم، حبيت تولي معايا شريك وتخالف. هاو الخبز تاعك راني دايرو قد راني حاطو 400. 400. ماهوش مليح، الناس هاي تشري وتروح، رحمة ربي. هذه باب الخساره الحاج. وقداش راك حابو تبيع؟ لست 15 مليون برك الحاج. يساعدك، تبسم ما تبسم، قول لي 15 مليون. 15 مليون. يساعدك ذاك. روح دير 60 دور ولا غنقص لك 100. روح روح، ولا نقول لك 40 دور ونوض نوض، امشي امشي خير ما يبس. ما نديرش الحاج. امشي. وقلب اللوز الحاج. قلب اللوز خليها وراح يبس لك، روح بيعوها اللي كيدي على روحك، روح روح خلي الناس تاكل رحمة ربي، روح. تشوفي حنان، الدنيا راهي ماكله بعضاها. عمر يوم ما كلش شبيه بابا هبل، عنده الحق، نقص في السلعه، نقص في السومه، يدير واش يحب. معليش يا طانا حنان، شوفي دوك يكملوا هكذاك، والله العظيم غير كاع يخسروا. عمر اليوم يكملها خساره. يوم بعد وراه المشكل، بابا قالوا نقص ينقص. ايه، واش راكي ديري انت هنا مسكره الهضره ودارت لي هضره هنايا؟ يا راكي مسكره الحانوت وقاعده هنا تهضري. شوف يا بابا، نقول لك الحق الحق، هذا صح رمضان تقول لهم كامل غلقوا، كاع البياع اللي يبيعوا لهنا قلت لهم غلقوا، بصح انا تقول لي نقصي كيفي كيفهم، لا لا. انا اليوم نفحت لي على الاسعار يا اخي. السيد تاع المنام هذا كي جاني في الليل قال لي روح نقص، ما قال لي خلي التليفون يتسكر، قال لي نقص الاسعار في السوق، نقص الاسعار في السوق. كل يجيني اليوم في الليل ويقول لي لا التليفون سكرته، جيت التليفون دي عليا في المنام، خير خنقني البارح. يا بابا شوف، دوك يجي واحد يقول لي نهدر للخارج مع وليدو في الخارج، تجيه 100,000، شحال نقول له؟ نقول له جاتك 2000 فرانك، واش ندير له؟ قولي له واش تحبي. انا اليوم نفحت لي نقص في الاسعار، انا اليوم السوق تاعي يهبط الارض، كي الهضره كي الماكله كي الخضره كي كل. اليوم راني حاب النقص، الناس تروح تاذن الاذان يروحوا في الحنين، قال كلش ناقص. انت كي راكي تسكري فيه؟ لا لا تسكري في التليفون. يا بابا راني خمم عليك يا اخي، الحانوت حانوتك وال taxiphone ديالك، رانا خدامين عندك، هذا مكان. كيفاش هذه دوك غدوه تجيك الفاتوره شحال تخلص؟ روحي تخدمي، كي يجي واحد يهضر عسي ال compteur، هو يهضر تشوفي الحق 10,000 كوبيلو. كوبيلو يا بابا. كيف كوبيلو؟ كوبيلو وين؟ انا اللي نقول كوبيلو. سبحان الله، تخدمي في بلاصتي، ما انا نقول لك حاجه، تخدمي في الليل. déjà عاونيها عاونيها، نقي معاها نقي معاها، وراهم جايين ياكلوا اليوم. ها. معليش. سبحان الله. والله غير تلفون الحاج الخضر هذا كاع يطلع في السومه ويهبط كيما يحب. الله يرحم والديك ما تفكرنيش، اكيد تفكرني راك تطلع عليا انا. السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ السلام ورحمه الله. السلام. واش كاين منها les prix هادو؟ كاينه منها كاينه. شوف اش خاصك شوفه. واش نهضر خويا؟ يا خويا انا ندي كلش، هبط ال rideau ندي كلش، هذا السعر يوافقني انا. وين هذا تدي كلش؟ راهي سايبه غير وهو تدي كلش. اسمع، هذاك القانون الخارجي، اما القانون الداخلي اللي هو وين راني انا، هو هبط في الاسعار وانا نهبط في الميزان، سمعت ولا؟ راني ندي بدراهمي يا. وما بعد تدي بدراهمك، باغي تاكلني زعما ولا تخلعني؟ كعدنا الدراهم. هيا شوف شوف سبعه، خليه يروح عليا. واش نهضر خويا؟ واش دير نهضر؟ لي كيلو وشنو؟ لحم خروف. استنى خويا استنى خويا.